يفترش الطريق بالعاصمة، مرافقة الوحيد هو كتاب الله. يقول أن القرآن الكريم هو الصديق الساحب إلى الخير دوما. يعيش على دراهم المارة الذين يستمتعون إلى تلاوته العطرة في أزقة شارع العربي بن مهيدي. رغم كل ما مر به، الشاب إسحاق يتحدى الصعاب بالقرآن الكريم. نتابع. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. أنا ربوني ناس جيراني، وما سواف على كل حال، نشكرهم ثاني، ربوني هما اللي جابوا لي ال costume هذا على كل حال، كثر خيرهم. هما شغلهم يشجعوا فيا باش نوصل واش وين راني حاب، كما العفسة المليحه ماشي عفسه تاع شر. والحمد لله جزنا وتعدينا وشفنا. Bien sûr قران نور، واذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعله خير. تسمى كي تقرا القران اسكت واسمعوا وتصنت، تسمى ما فيش الهضرة، ما فيه لا كلام زائد لا كلام ناقص. تسمى قران ربي دارو يشرح الصدور، الا بذكر الله تطمئن القلوب. حباه الله صوتا شجيا نديا. هذا الصوت يا أخي حسن لابد أن تغتنمه في قراءة القرآن، في ترتيل القرآن، لعل الله سبحانه وتعالى أن يجعل على سماع صوتك من يهديه الله سبحانه وتعالى، ولا أن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم، وخير لك مما طلعت عليه الشمس. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه. Bien sûr صحيبي وقف معايا في الشدة، ما كانش على بالو بلي أنا كنت نبات برا. أيا جا نهار كان حيعاود الحانوت، كان حيخدمو تما. انا هبطت كنت على كل حال حانوت هذاك شغل تربيت فيه ملي كنت صغير. انا ملي كنا نسكنوا لهنا قبل ما يرحلونا ندخل الحانوت هذاك نقصر رقده مع الحفافين دايا. الحمد لله ربي لاقاني به، شغل كانت سبه بس تمرمت بزاف مع الشتا. الحمد لله الحمد لله كل شيء يفوت، mais لقيته في كتافي. تجويد ما زدت بها، كيما نقولوا حكيت لك سلالة. ما شغل جدي كان يجود مليح ويرقي راقي، متفقه قاري فقه الدين، تما متعرب مليح، يقرا مليح العربية، جدي يكتب بالحبر. يباتو mais bien خديت شغل هاك كي زدت كنت نقرا كيما عبد الباسط الصامد ربي يرحمه، صغير كنت نقلدو ونقلد كاع الاصوات، تما كاع نعاندهم. حاش ربي toujours ما نجهلوش، على بالنا بلي إنا إليه وإنا إليه راجعون، تسمى على كاع رانا راجعين عند ربي سبحانه. هو قال لكم ما حياة الدنيا إلا متاع الغرور، ولا يفلح مال ولا بنون إلا من أتى بقلب سليم. يعني تسمى غير اللي كان قلبه مليح وقلبه طيب وصلات في الوقت ومتحصن في الدين ديالو وشاد في دينه، ما يتنوفقش ما يسرقش ما يكذبش، هذاك بإذن الله سما ربي شغل هو فاتح له وحامل عايش بقدرة ربي. تسمى شغل لازم نرضى بالقضاء بخيره أم بشره. حاولت ما كيما سيد درت stage تاع بيتزا، درت stage تاع حفافة، ما هناش لي نسي شغل اللي نديرها ما تصدق لي. شنو نهبط شغل غير نبريكولي، ما لقيتش واش ندير. ساعة نفطن على الفجر، ساعة ما نفطنش نوض نصلي الصبح ونخلف واش ما صليتش، نرفد الكرسي تاعي وال mandole. نهبط نبريكولي وندي واش عطالي النصيب، تسمى ما نجهلش، ندي قيس من داك كاينه خدمه، من داك ما تكونش، كل خطره وكيف. هادو كيما نقولوا اليوم الشتاء ما كاش كاع. في واحد من الايام كنت mineur، كنت في سن تاع الصغر، المراهقه، كنت نخالط عباد داخل في طريق العوجه كما يقول لك، ما كنتش في الطريق المستقيم، ما كنتش نمشي على الصراط المستقيم، كنت نمشي على العوج. تما خالط وشت عباد وجزت على طريق عيانه ماشي مليح، والحمد لله جاو لي يعني عباد نصحوني، قالوا لي انت وليد فاميليا، انت ماشي تاع هاد الصوالح. واللي جا ليا ويسمع فيا خو مول المحل، هو اللي جا ليا خطره حكمني، قال لي انت ماشي تاع هاد الصوالح، ماشي طريقك هادي. قال لي انت فنان الله يبارك، وليد فاميليا، والديك ولاد فاميليا وخاطيهم المشاكل، ماشي تاع العياط ولا تاع الزقا ولا شغل، الناس ملاح، والديك بابك خدام زوالي شهاط. وانا واش تحب نقول لك، هاي الطريق اللي لقيت فيها خير هي طريق ربي، ما كاش كيما طريق ربي سبحانه، هي اللي تسمى كي تكون تصلي وتقرا القران وتحصن روحك وتشد في دينك، حاجه ما تخافش، وربي داير لك غمامه فوقك، الملائكه يحموك ومن عند ربي. تنوض تصلي الفجر وتشكي تنور، وكي تدعي ربي يستجيب لك. وقال ربكم ادعوني استجب لكم. ها واش يقول لك ربي، كي تدعيه يستجيب لك، تدعي بالخير وتقول يا ربي افتحها عليا، يا ربي كدا، يا ربي سخر لي ناس، يا ربي يا ربي يسخر لك. علاش تتسبب؟ قال لك سبب وانا المعين. تسمى ربي واش يقول لك؟ قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم.